يا رفيق الدرب في كل شيء الا اللزوم، لا تعذر من سواياك لا ذبيت ريع، والله انك صاير ماشي وعلومك علوم، ما عاد اخوك صدره على الدنيا وسيع، انت مثل الحاجة اللي معي في كل يوم، بس لا دورتها وقت حاجتها تضيع، ودي يقفي عنك ويردني حكم السلوك، واعتبرك من المواجيب للعشرة منيع، ولا انا حافظك حتى ولو صدري كتوم، حفظ كداد المشاوير للخط السريع. التجارب علمتني على وجه العموم، لو تجاهلت الذكاء احيانا قدام الجميع، والوجيه انواع واللي ما تصدق ما تدوم، لو يجي سنونها في شفاياها لميع، عاد ابو وجهين تلقاه مهوب مهضوم، لو تظاهر بالنزاهه وبالقلب الشجيع، لسان طاب شوي عود على طبعه حب، ما يخلي عاتر نصحتها ما يطيع، راعي السلعة اللي حبها مهما تسوم، كان والله كاتب بيع والله ما يبيع، قد خذيت من الزمن مخذة بطونه الغيوم، من تناهيد المحيطات في ايام الربيع، وادري ان الطيب واجد مع عياله القروم، مثل ما ادري بان الايام خافيها شنيع، وادري ان الناس تستنقد الشخص الخدوم، مثل ما تستهوي مجالس الشخص اللكيع، وادري ان الشخص ما يستر زيف الهدوم، كان ما هو ساتر ربه الفرد السميع.